المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. ينبغي أيضا أن يركز في ثقافة الشباب غرس السمع والطاعة لولاة الأمر، وهذا طبعا مفهوم للمجتمع كله ليس خاصا بالشباب، لكن الشباب هم رجال المستقبل في المستقبل. والإشاعات والكلام السيء الذي ينشر أحيانا في بعض وسائل الإعلام ووسائل التواصل الاجتماعي فيه نقد وفيه كلام لولاة الأمر، هذا لا يجوز إطلاقا أن يؤثر على شبابنا وعلى مجتمعنا. ربنا سبحانه وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. الرد إلى الله، الرد إلى كتابه، والرد إلى الرسول عليه الصلاة والسلام، رد إلى سنته. قد يكون هناك اختلاف في قضايا فرعية يرجع فيها إلى أهل الاختصاص المؤهلين، أما النصوص القطعية ومعظم أصول الدين الإسلامي فهي واضحة وصريحة: أركان الإسلام، أركان الإيمان، أسس الاعتقاد، المحرمات القطعية كالكذب والغش والخيانة والخداع، المحرمات القطعية كلها واضحة ولا إشكال فيها، وكل الأمة الإسلامية مجمعة عليها، ولا يعذر أي مسلم إلا بمعرفة الحكم فيها. أما القضايا الخلافية الفرعية فأمرها سهل، ولذلك تعددت المذاهب والآراء، ولكن على المسلم أن يحرص كل الحرص على الاستفادة من أهل العلم المؤهلين المتخصصين، وهذه قضية لا بد أن تغرس في أذهان الشباب، لأنهم كما هو معلوم هم رجال المستقبل، وهم الذين سيتولون المسؤولية في المستقبل.